اسمك؟ ها؟ ها؟ انس، شلونك ويا رمضان؟ ها؟ ها؟ شلونك ويا رمضان؟ زين. بس زين؟ اي. انت شنو هسه انت ما السؤال هو: في اي دولة تقع الاهرامات؟ ها؟ في اي دولة تقع الاهرامات؟ اي، لا تخاف، راح نعطي لك اختيارات. فوزوني فوزوني. مصر لو الكويت لو السعودية؟ السعودية. لا، هو مصر لو الكويت لو السعودية؟ السعودية. نعم، كلبي بدك تقتلنا وخلينا نموت، كلبي تمك الموت. متأكد؟ اي. هي صايرة بالعالم، هاي صايرة بالعالم، قول لي حيدر، صايرة بالعالم هي هاي. ألف مبروك، فزت ويانا بهدية مقدمة من قناة الفلوجة. شو هاي؟ هدية مقدمة من قناة الفلوجة، شنو تقول للقناة؟ أحب أشكركم جدا، الله يحفظكم إن شاء الله ويكثر من أمثالكم، وأرجو كل المشاهدين والمستمعين وكل اللي هاي يشتركوا.